الحباب، في كامل مونريال هنايا، في كيباك en général، كاين les magasins اسمهم Renaissance. Renaissance هادوما شغل friperie، يبيعوا، c'est friperie، شغل الحوايج تاع البالا كيما نقولوا لهم حنايا. الناس زعما شغل تجي تتبرع هنا وتجي تلقى صوالح vraiment ماشي غاليين. هذه بالنسبة للناس اللي غير كيما جات لهنا لكندا ماهيش حابة تصرف بزاف دراهم كلش، تجي لهنايا. شوف شوف les prix vraiment symboliques، 6 $، des fois تلقاهم جدد، راك شايف. وما كاينش غير les vêtements برك، c'est bien organisé، كاين تاع نساء وحدهم، كاين تاع رجال وحدهم، صبابط وحدهم، راك شايف. تلقى même صبيغه كيما راك تشوف هنايا. الناس اللي تبرع بامورات هنايا هما كي يبيعوهم ومن بعد شنو دراهم لمن يروحوا الفقراء، يعاودوا يوزعوهم على الفقراء. تلقى par exemple هنايا des cassettes، صوالح كيما هكذا، les vêtements تاع دراري صغار، تاع les bébés، بالنسبة اللي عندهم دراري، parce que حوايج تاع دراري كيما على بالنا غاليين بزاف. تلقى les jouets تانيت، شوف les jouets، تلقى الماعن، c'est bien organisé، ما كانش كيفاش هكا راح تتبحر، راك شايف. شوف هنا مثلا تلقى امورات زعما تليفونات قدم، تلقى فايس هنا تاع اسمو، les jouets تاع دراري صغار. تلقى الصبابات، صوالح تاع ski، صوالح تاع les patins تاع la glace. لا لا، شغل ما شاء الله، c'est super bien organisé. وكما قلت لكم كاين بزاف امورات، هامليك معن هاك، même كيسان تلقاهم، ها كيسان هنا، تلقى les petits cadres، عفايس تاع décoration. كيما قلت لكم les prix، شوف شي حاجة même عفايس تاع l'électronique. كنت نشوف لهيكا امورات تاع الكوزينة، تاع les séchoirs، عفايس كيما هكذا، كيف كيف 14 $، même pas، شغل 9، 6، وتسييهم عفايس يمشوا، ماشي قال عفايس ما يمشوش. هاي donc voilà les magasins هادوما اسمهم Renaissance. دوك نوريلكم كيفاش جاي اللوغو. وكاين هنا la cabine d'essayage، هنا تقدر تسيي الحوايج. voilà.